Apparemment بزاف ناس راهم يخافوا les vidéos تاعي تاع تيك توك وين ندير لهم يعني des commentaires، ما نسميهاش clash parce que نكره les clashs، parce que هما بالذات راهم دايرين فضايح في تيك توك. Donc انا نتمنى واحد الحاجه، ان شاء الله نتلاقى ب les vidéos تاعكم هكا باش نعطيكم commentaire bien comme il faut، يعني commentaire شباب. Parce que علاش؟ Parce que انا راني toujours عرضه للكومنتات، عندي اكثر من 500 non 450 فيديو في la chaîne YouTube تاعي، يعني 450 فيديو تقريبا 10 ملايين مشاهده ولا اكثر من 10 ملايين مشاهده، يعني راكم تقدروا تعلقوا عليا في كل لحظه، راكم ما ترحمونيش سواء انا ما نرحمكمش. اليوم راح نشوفوا فيديوهات تيك توك toujours Algérie Maroc، يعني ال fusion بين Algérie و Maroc toujours ت exister في les vidéos تاعي، يعني راح نديروا لهم تعليقات شباب بزاف ان شاء الله. راح نشوفهم لاول مره، يعني الفيديوهات هذو نتوما راكم تبعثوهم لي، والطلبات هذو نتوما راكم تطلبوهم لي، و surtout تيك توك راهي تعجبكم بزاف. So يلا نلبي لكم طلبكم، يلا ما تنساوش روحوا الانستغرام تاعي تابوناو، روحوا الفيسبوك تاعي ديروا like، عندي deuxième chaîne تاع ال gaming، الناس اللي يلعبوا gaming يعني خطيكم تيك توك، روحوا تلعبوا gaming، روحوا تلعبوا les jeux plutôt، يعني انا ندير فيها gaming، تصيبوا رابط تاعها في ال description box. يلا OK. لا الطفلة انا فكرتني في الصغر تاعي، فكرتني في واحد la chaîne، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، la chaîne تاع غينوا. شكون اللي يعرف la chaîne تاع غينوا؟ اللي يعرف la chaîne تاع غينوا، قناة غينوا، يعلق لي في الاسفل. على بالي بلي تعرفوها، على بالي بلي راكم بزاف تعرفوها، قولي في الاسفل صراحة. يعني بصح سمحي لي الاخت، راهي عندك ملامح مايكل جاكسون في هذه اللقطة، يعني كما راكم تشوفوا، شوفوا معايا، عندها ملامح مايكل جاكسون و la taille تاعها زي الرعد. La chanson شابة mais خسرتيها، سامحينا اختي. OK. اللي ما عندهاش la taille تخلص les impôts. OK، اللي ما عندهاش la taille تخلص les impôts، انت كي ما عندك والو واش تخلص؟ ها واش تخلص دابا؟ من عند اكرم شاف فتحي رواية، الله يجعل الخير. انا اسمح لي يا اخي، اسمح لي، شو الاولى كي ما نشوفش اللحية نتوسوس، الزوجة كي نشوف الفرقانه نزيد نتوسوس، والثالثة كي نشوف واحد التصرفات يعني شوية رخويه نوعا ما نزيد نتوسوس، يعني كون راجل شوية، كون راجل شوية يا صاحبي، كون راجل شوية. انت تشبه الكوثر هو علال، ما عرفتش الا طفله ولا طفل بصراحة، مع دوك les lèvres شوية بانو botox et cetera. لا ما تاكلش حلوة parce que بلا حلوة انت déjà راك حلوة، بلا حلوة راك حلوة. روح دير entraînement باش تولي راجل les hommes، كونك راجل يا les hommes، ما تروحش دير playback على les chansons تاع الحلوة. ماشي هكا الجزائر، ماشي هكا. بيشا بيشا بيشا. OK الله يرحمه على كل حال. هو منار يا حصان، يا حصان هو منار توفى الله يرحمه، حبسينا نخلط معليش. يا حصان بعقلية النمر، يعني ملقم على النمر، راك تشوف. يقول هذيك المقولة يعني تاع الشبيبة تاعنا، يعني لو كان جا الحمر شباب ما يصبغوش به الطروطوارات، يعني راكي دايراتو في فمك وفي يديك. تقولوليش ال casque واسمو، معليش انا نلبس الاحمر parce que انا راجل، والراجل ما عندوش عيب. OK تعال احبك ما نجيش، تعال احبك، يعني وصل لها نوعا ما نقص الحنان والنقص يعني في المشاعر، ونقص كيفاش نقولوا له هذاك النقص اللي ما عندوش الحنان ونقص عاطفي ولا خلل عاطفي، الى ان يعني تقول لك تعال نحبك، اروح انت نحبك، تكون تمشي معاك يعني باش تكروازا وانت اروح نحبك، يا اروح نحبك، اروح نحبك، اجري نحبك. الله يهديك يا بنت، déjà الاولى ستري روحك، ستري روحك. اي هذو les vidéos تاع تيك توك راح يبقاو هنا في اليوتيوب لمدة طويلة من الزمن، سواء انتم بعد عام راح تتبدلوا، الا كنا من الحيين بعد 6 شهور راح تتبدلوا، ممكن يجوا يخطبوكم. واش ترضاو رجالتكم plutôt، رجالتكم يشوفوكم في تيك توك هكا تبهلوا، en plus de ça عريانين، en plus de ça عريانين. Je vois pas surtout الا كان راجل، راجل يا راجل. Bon طفل على بالنا بلي حنا الطفلة déjà في العقلية تاعنا الطفلة toujours لازم تكون مستورة، ماشي في العقلية تاعنا، في الدين تاعنا. Alors لا الطفل يا بن عمي الا شافك وليدك بلا لحية كي تكبر. هذا الجمال تعال. اها اها اها. سمحوا لي، هذاك الانسان تاع الساعة ظلمته، قلت ما عندوش اللحية et cetera. هذا باللحيه وبالبنانه تاعو وزيد لي غير الشطحه تاعو اللي خلات كان يتاكد باللي فيه خلل هرموني. يعني شوف شوف. لا خويا، c'est pas comme ça، c'est pas comme ça que ça se passe en France، c'est pas comme ça. Au moins ما شطحش من التحت، شطح من الفوق، شطح من الفوق. كون راجل شطح بالباك، شطح بالباك يا راجل، ما شطحش من التحت يا حصان. الاحصنه في العالم تاعنا هذا، الاحصنه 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 احصنه. كوكايين. انت يعني على كل حال وجهك راكي تباني مدمنه على كل انواع الحبوب. هذيك اللي بالنظارات، هذيك اللي منا تبان mineure، ما نهضرش عليها parce que نخاف الا ندخل الحبس. يعني هذيك تبان مدمنه على كل انواع الحبوب، الحبوب اللحميه والحبوب يعني مخدره. Alors لا كي تضربي الكوكايين يا شابه ورده light، الله يهديك يا الكوكايين، الله يهديك. OK اميمة لمدا الله. انا غير شفتها حسيتها راهي تحفظ التربية المدنية، parce que l'âge تاع هذوك اللي يقراو التربية المدنية، التربية المدنية ودير دروس خصوصية. روحي تحفظي اختك من تيك توك. علاش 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 ديري هكا؟ علاش علاش ديري هكا؟ Déjà عندك خلل هنايا. على كل حال حنا ما نعيبوش، حنا رانا نعلقوا كيما نتوما تعلقوا، حنا رانا نعلقوا. انا يا دوكا انا وروحي رانا نعلقوا. Donc انت عندك خلل الاول يعني في l'âge تاعك، ما نقدروش نعرفوا l'âge تاعك parce que تبان لنا باللي مازلتي تقراي تربيه مدنية وتبغي شكيب اللي راح يشري الخبز والكازوز على 11 وربع كي تخرجوا من الابتدائية. Alors كي خرجتي يماك رحتي درتي ال vernis وسرقتي لها التليفون وتيليشارجيتي تيك توك بال 4G تاعها باش ديري playback وتبعثيها لصحاباتك وتقول لهم بلي voilà احنا متحضرين احنا متفتحين. Alors que الواقع كلشي l'opposition plutôt l'opposé. قالت لي مستعرف، تستعرف يعني نحل محلل رياضي. OK اصبري اصبري اصبري، شوف انا راح نعلق عليك. Mais راكي تسوقي في ال Evoque، نحترم ال Evoque برك، نحترم ال Evoque. Bon الطوموبيل اللي راهي في تيك توك parce que الطفلة هذيك ماهيش تبان يبانو غير يديها دراتي. على كل حال الشوفور تاعي، يعني تقدري تكوني chauffeuse، chauffeuse تاعي في ال Evoque تاعي، يعني اللي عطيتها لها تدور بها دارت لي تيك توك. يا بالي ايبوار. OK ارجع ارجع. انا خلعتني شفتها تمشي والله. شوف شوف كش دارت، شوف شوف. الله اكبر، واش دارت لك؟ Mais راه يشطح يعني هذاك الشطح تاع واسمو، هذاك الشطح تاع les acteurs، شكون مروان القروابي كي بدا يشطح هذاك الشطح تاع التمسخير، والله انا يشطح كيما هو. يعني نقدر نقول عليها مروان قروابي في ال féminin، في الكود في ال féminin يعني مروان. برك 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 مروان قروابي شباب عليك. OK غفران GZ. شوف احكي لي انت يا دوكا واش عندك soirée، واش راكي حتغني، واش راكي حديري شي حاجة تنفعك في حياتك، parce que ما فهمتش. راه تبان chambre تاع رقاد وراه يبان الليل، en plus de ça ال make-up راه يبان تاع النهار. ما فهمتش ميك اب ماشي تاع النهار العادي، الميك اب تاع النهار اللي يكون فيه مناسبة. Enfin انا نعلق معليش، ندخل روحي في الميك اب، ندخل روحي في كل شيء، ما كان ما دخلك انت وانت ما كان ما دخلكم فيه، انا ندخل روحي. Donc la ferme انا نقدر نهضر، انت ما تقدرش. La ferme. حلويات أولا يعني أمة محمد صلى الله عليه وسلم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفروا صلوا على النبي استغفر. ما فهمتش انا هذوك رجليها، انا قريب ما شفت واحد المنظر، لا حول ولا قوة الا بالله. انت ما نشوفكش، سمحي لي ما نشوفكش، انا تخمامي شوية. هاكا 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 المنظر تاعكم. في تيك توك. هكا تبانوا لي انايا، والله راه كتبانوا لي، والله راه كتبانوا لي، والله. انت صفق لك parce que بينتي الوجه الحقيقي تاعكم. Déjà علاش راكي لابسه الفيستا à peu près؟ علاش؟ ها زعما عياتك الفيستا ولا تبيني؟ واش هو le charme تاع كي تبيني هنايا؟ حنا ما يعجبوناش هادو les endroits الرجال، حنا يعجبونا d'autres. بصح حشموا شويه، حشموا شويه، حشموا شويه. Dégage, dégage, dégage de la zone, dégage la zone. Alors اسراء البدلاوي. انا نوجد العرس وانت في ظهري خاينه. Alors كيما شريتي les lentilles ودرتي بهم تيك توك، انا نقول لك شري حياة باش t'éviter تيك توك. اشري حياة، اشري حياة، achète-toi une vie. Ok ma belle، يلا bye bye. الوقت الدايشان هيا وراه. روحي روحي. Ok، هذا شويه يعني ما تشوفش، ما يدورش قلبك. هذا نختمو به، c'est bon، خلاص. تيك توك اليوم بزاف عليكم. Alors كنا غير نقصرو برك، ما تزعفوش les hommes. نتمنى انه la vidéo تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا like، ما تنساوش بارطاجوها، بارطاجوها مع صحابكم، مع صحاباتكم اللي فاتوا معنا اليوم في تيك توك. غير نقصرو plaisir. زينو واش كان معكم. ما تنساوش تشتركوا، ما تنساوش تروحوا للانستغرام تاعي تشتركوا، ويعني تروحوا la chaîne تاعي تاع ال gaming aussi تشتركوا. واللي بغى يدعم la chaîne تاع زينو ماش اللي مدير، كاين واحد les t-shirts في المتجر تاعي، تصيبوا الرابط تاعو في ال description box. T-shirt qualité top du top، les prix top du top، ويعني طريقه الخلاص، طريقه mode de paiement يعني aussi safe et sécurisé، ما تخافوا حتى حاجه. تهلاو في روحكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نبغيكم بالقلب الصافي. السلام عليكم.